اليوم حنديرو بونارين اللي يجي باللحم من غنمي des morceaux بالغواط. ماشي تاع هنا البصل morceaux كبار نقليهم، ندبلو في زبدة وسمن، نحطو يتقلى ومن بعد نزيد les morceaux تاعي تاع الغنمي. les épices عندنا غير ملح وفلفل الكحل وزنجبيل. هذا بونارين معروف في منطقة الغواط، يندار في العراس ويندار في الضيافات، ماشي بونارين تاع الشرق اللي يجي كي طاجين الجبن، هذاك وحده وهذا وحده. Alors كيما قلت لكم انا après ما تقلى البصل تاعي وطلق الماء تاعو، زدت هنا اللحم تاعي، زدت الملح وفلفل الكحل والزنجبيل. الماء ما تزيدولوش، انا البصل تاعي طلق الماء alors مانيش حنزيد له. اللي شافتو ناشف تزيدوا له غير بالكاس تاع الماء سخون، وكل مرة طفوا الكوكوطه وشوفوا كي تلقاوه نقص زيدوا له ماء سخون غير بالفنجان. هو لازم يطيب ناشف غير شوية الماء، لازم في à la fin كي يطيب ناشف. ولكن هنا انا تاعي فيه الماء مانيش حنزيد له. هنا عندنا هاد l'astuce باش اللحم تاعنا يطيب زبدة، نزيدوا له العظمة تاع التمر. هنا غلقت الكوكوطه نروح نقلي هادوما غير باش à la fin. قليت شوية champignons شوية لوز في الزبدة. هاوليك هنا après ما طاب اللحم تاعي، شوفوا كيفاش الله الله خرج محمر شغل اللحم مشوي. شوفوا لي هنايا كيفاش طاب الزبدة، vraiment زبدة. والعفسه في اللي قلت لكم اللي تخاف اللحم تاعها ما يطيبش، دير هذوك العظمات تاع التمر، دي 3 ولا 4 تحطهم في وسط اللحم يطيبوا ومن بعد نحوهم.